نحن نجتمع. آلة حفر. إنجاز. أولاً يجب أن نملأها. آلة حفر. لقد فعلناها. يا ريت يا جماعة اللي يعجبه الفيديو ما ينساش يحط لايك للفيديو يا جماعة عشان نعمل لكم ايه، ننزل منه كمان جيم ان شاء الله. دعونا نغسل. يلا بينا. آلة حفر. ماشي يلا. ايه رايكم كده يا شباب؟ تلمع ايه؟ لقد فعلناها. طبعا. دعونا نجتمع. جرافة. ماشي يا اخويا. اديله جرافة. مدهش. ايه رأيكم؟ أولاً يجب أن نملأها. حاضر. جرافة. اضغط على المضخة. حافظ على هذا المنوال. طبعا. نورنا غيره. اصنع منصة للعريشة. نديله كمان واحد. حلو كده ولا تاني؟ تاني. دعونا نغسل. جرافة. جرافة. خش على الجرافة. اللي بعده. أنت تبني بناء رائعا. أي خدمة. معلش يا جماعة عشان اللعبة دي ما تفتحش غير بنت. حاملة ايه لازم ناكلوا عيش بالإعلانات. أهم حاجة يا جماعة لو مرة شفنا اشترك في القناة ويعمل لايك، أهم حاجة بالله عليكم. لقد فعلناها. حشوة. حاملة الأنابيب. ضخ. أنت تبني بناء رائعا. ضع أنابيبا للمسبح. ماشي. يلا يا شباب عشان كله يجي يقوم عندي هنا. نحن بحاجة إلى حاضر. غسلها وتنظيفها. يلا بينا. حاملة الأنابيب. اللي بعده. أنت تبني بناء رائعا. أولا نحن نجتمع. ماشي. واثب. بنجتمع اهو. يلا بينا. هذا كل
كل شيء. يا تريليتي يا تريليتي. حشوة واثب. اضغط على المضخة. مرحى. اللي يشوف العربية ماشية وبقولها هتتخلع. الرمل والحصى. يلا يا عم الحاج. اللي بعد. يلا. اللي بعد. دعونا نغسل. من عيني. واثب. انت تأمري. هيجيبوا لنا اعلان دلوقتي. مرحى. ايوه مرحى. طيب أولا نحن نجتمع. خلاط أسمنت. كله بيجتمع. يلا بينا. كل شيء. يلا يا خلاط. خلاطة يا خلاط. أولاً يجب أن من نمتلك عيني. يلا. خلاط أسمنت. ماشي. اضغط على المضخة. ده انا هنفرتك المضخة. مرحى. مرحى مرحى. مرحى يا فرح. املأ الطبقة الأولى من الخرسانة. من عيني. عيني يا بليتي. يلا انا كده نقضي يومين. خف يا نحن بحاجة إلى غسلها وتنظيفها الآن. خلاط أسمنت. خش على عليه. مرحى. مرحى. اخت فرحة. يابا. دعونا نجتمع. شاحنة نقل. من عيني. لقد فعلناها. نحن بحاجة لملئها الآن. شاحنة نقل. والله لا تتوقف. والله ما بنقف. انت بس ما تحطلوش اعلانات. أكمل الجزء السفلي من حمام السباحة. من عيني اهو. يلا. معلش بقى يا جماعة طولنا عليكم في نغسل. في شاحنة. شغلانة الحمام دي. حمام السباحة شكله هياخد له يومين ولا ايه؟ يلا. والله انا بحاول انهي على قد ما اقدر عشان الجيم ما يطولش، عشان اللي بيتفرج علينا ما يتخنقش. مرحى. يلا يا مرحبا. يلا يا مرحبا. دعونا نجتمع. شاحنة نقل. جاهز؟ والله انا انت يعني وقته خلاص جاهز دي شوية. حشوة. شاحنة حشوة نقل. ماشي. ضخ.
العربيات بتمشي بحشو اليومين دول يا جدعان. هذا كل شيء. ابني هيكلا للجدران. يلا بينا. ايه الحلاوة دي؟ ايه الحلاوة دي يا جدعان؟ نحن بحاجة إلى غسلها وتنظيفها الآن. ماشي. شاحنة نقل. يا جدعان على النمل مش بني ده، انا بقى طيارة. لقد فعلناها. اخش لك على العلين دلوقتي. نحن بحاجة إلى التجمع. والله مضخة خرسانة. نجمع بالبتنجان. خش على التجميع يا لميع. يلا مرحبا. حافظ على العمل الجيد. نحن بحاجة لملئها الآن. مضخة خرسانة. اضغط على المضخة. يلا نضخ. تم الإنجاز. املأ جدران حمام السباحة. يلا دعونا نغسل. مضخة خرسانة. يا ريت يا جماعة كل اللي بيشوفونا ما يبخلوش علينا باللايك. فعلناها. أولا نحن نجتمع. شاحنة نقل. هذا كل شيء. أولا يجب أن نملأها. شاحنة نقل. ضخ. أنت تبني بناء رائعا. طبعا ده انا بلاقي ده انا هفرتك الجهات وانا بلعب. ضع البلاط. خش على البلاط. ايه رايكم يا جدعان؟ مقربين ننهوا قلبه كلها دقيقتين ولا حاجة وهتلاقوا الحمام ده جاهز للاستحمام. نحن بحاجة إلى غسلها وتنظيفها الآن. شاحنة نقل. أنت تبني بناء رائعا. انا عارف ايش كده قبولي عليه. أولا نحن نجتمع. شاحنة رافعة. نجتمع فين طيب؟ نحن نجتمع. لا تتوقف. لا تتوقف. أولا يجب أن نملأها. حاضر. شاحنة رافعة. يلا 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 عشان زمان اللي بيتفرجوا علينا اتخانقوا مننا. حافظ على العمل الجيد. اصنع هيكلا للعريشة. حاضر. يلا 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 انهوا يلا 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 يلا. ايه رايكم يا جماعة؟ شكل كده روعة اهو. يلا يا ضنايا ارفع. ايوه هوب. اللي بعده اخلع. والله يا جماعة شكل البيت بقى روعة. شاحنة رافعة.
ده وقته مني، ده وقته، ده وقته. لقد فعلناها. طيب نحن بحاجة إلى التجمع. واثب. والله ما فيش اريح من كده تجمع. ده انا مش بجمع، ده انا بحاول اجمعها في اقل وقت ممكن. اه يلا لا تتوقف. ماجد لا تتوقف. حشوة. واثب. اضغط على المضخة. معلش يا جماعة، البرنامج اللي انا كنت شغال بسجل بيه فصل، فوقفت على ايه، افتحه تاني عشان نكمل. يلا بينا. يعني كده خلاص يعتبر مربين اهوت في الاواخر. نحن بحاجة لأن نغسل. واثب. يلا. أنت تبدي بلاء رائعا. ارحمونا من الاعلانات بس الاول. انا عارف والله تخش على الاعلانات دي. نحن بحاجة إلى التجمع. ماشي. رافعة البلاء. يعني يا جماعة تقريبا كده في الاواخر اهو، عشان عارف ان انا طولت عليكم جامد في الفيديو ده. انت معلش معدي لما ابدا في حاجة هكملها للاخر. نحن بحاجة لملئها الآن. رافعة البلاء. لقد فعلناها. قم بتجهيز العيشة. يلا يلا، ايه رايكم كده يا جماعة؟ بقت خرافة يعني. دعونا نغسل. رافعة البلاء. أنت تبدي بلاء ايوه رائعا. خش على الاعلان، انا عارف انا بلعب. نحن بحاجة إلى التجمع. شاحنة نقل. جاهز؟ اه والله. حشوة. شاحنة نقل. أنت تبدي بلاء رائعا. أضف بعض الخضار. خضار وجرجير بتتنهم. ايه رايكم كده يا شباب؟ اللي يعجبه بقى الشغل ده يحط لنا بقى لايك واشتراك في القناة. دعونا نغسل. شاحنة نقل. اهم حاجة يا جماعة تدعمونا بلايك يا جماعة، بالله عليكم اللي دخل اول مرة واشترك في القناة. مرحى. أولا نحن نجتمع. شاحنة نقل. فاضل ايه تاني؟ تم الإنجاز. معلش يا جماعة انا عارف ان الفيديو ده طول جامد. نحن بحاجة لملئها الآن.
انا والله بحاول عايز انهيه بسرعة. اضغط على المضخة. مرحى. رتب الأثاث والمعدات. ايه رأيكم كده؟ والله ما في احلى من كده، روعة اهو. كله بقى يجي عندي هنا. نحن بحاجة إلى غسلها وتنظيفها الآن. شاحنة لقد فعلناها. طبعا. المهم كده يا جماعة، أول مرحلة اهي الحمد لله تمت بنجاح. إن شاء الله بكرة هنبدأ في المرحلة اللي بعديها، اللي هي بتاعت البيت اللي انت ما اتفتحش ده. تمام. أهم حاجة يا جماعة، لو مرة شفنا يشترك في القناة ويعمل لايك ويكتب تعليق، ونشوفكم إن شاء الله في الحلقة الجاية. أهلا بيكم في فيديو جديد. لو مرة شفنا يشترك في القناة ويعمل لايك. يلا بينا نبدأ الفيديو. أهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة هنخش على مرحلة البيت اللي هو مفتوح الأبيض ده. تمام. إن شاء الله المرة دي نلحق ايه نجمعها على طول. يلا بينا نبدأ عشان مطولش عليكم. أهم حاجة اللي مشتركش في القناة يشترك واعملوا لايك للفيديو. يلا بينا نبدأ. أنا بحاول أجمع على قد ما أقدر على طول عشان مطولش عليكم في الفيديو. حشوة المدمرة. اضغط على المضخة. مرحى. هيا لندمر كل البنايات المهدمة. شفتوا يا جماعة، في دقيقتين هدمنا البتاع، ما عادش ليه. معلش يا جماعة. يلا خش على اللي بعده. لقد فعلناها. طبعا. أولا نحن نجتمع. شاحنة قلاب. شاحنة قلاب. لا تتوقف. لاحق. حشوة. شاحنة قلاب. من شبكة حشوة دي. اضغط على المضخة. ما عملش لايك يا جماعة يعمل لايك. اللي مشتركش في القناة يشترك. لنقم بالتخلص من القمامة. شفتوا يا جماعة، في دقيقة ما خدناش الهوا لمينا الحاجة كلها اهي. يلا يا حاج ارفع على قده. الله يبارك لك يا طيب. يلا بينا. دعونا نغسل. يعني ايه شاحنة قلاب.
لقد فعلناها. أولا نحن نجتمع. جرافة. جمع الجرار. جاهز. طبعا. حشوة. جرافة. حشو. حط الحشو. ضخ. حافظ على العمل الجيد. سنقوم بإعداد الموقع وحفر بئره. كمل يا حاج. شيل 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 شيل. يلا شيل. يلا اللي بعد. دعونا نغسل. جرافة. يلا بينا نبضب الجرار. أنت تبني بناء رائعا. ماشي. أولا نحن نجتمع. يلا بينا. عيب عيب، مش عايزين نطول على الجماعة اللي بيتفرجوا. يلا. حافظ على هذا البناء. بحاول اجمع الحاجة على طول عشان ما اطولش عليكم في الفيديو. يجب أن نملأها. ماشي يلا. ضخ. لان انا بحب اعمل الحاجة كلها، المبنى كله اعمله مرة واحدة، ما اقعدش فيه ايه على فيديو، يعني ما اعملوش في فيديوهين. احب اعمل ايه المبنى كله على فيديو واحد. إن الحصى مقاومة للمياه. يلا. اهم حاجة يا جماعة اللي بيتفرج على الفيديو ما عملش لايك يعمل لايك. بحاجة إلى غسلها وتنظيفها الآن. واجب. لو في حد يعني عارف لعبة حلوة يا جماعة يحطها لي تحت في الايه، يحط لي الرابط بتاعها تحت وانا هحملها واعمل لها فيديو. أنت تبني بناء رائعا. نحن بحاجة إلى التجمع. حاملة الأنابيب. نخش على الانابيب. تم الإنجاز. نحن بحاجة لملئها الآن. حاملة الأنابيب. ضخ. لقد فعلناه. يلا. سنضع التعزيزات يا عمي يلا. والتقويات. اثنين. اللي بعد. شيل يا حاج. دعونا نغسل. يلا اللي بعد على طول.
لقد فعلناها. ماشي. أولاً نحن نجتمع. مضخة خرسانة. لا تتوقف. حشوة. مضخة خرسانة. اضغط على المضخة. يلا بينا يلا بينا. الاخ اللي بيتفرج ده ما عملش لايك يعمل لايك. هذا كل شيء. أفرغ الإسمنت لوضع الأساس. يلا يلا خش. مش عارف انا النقطتين دول هم دول اللي بيعملوا، هم دول اللي يفرشوا في الارض كلها. تضحك علينا. يلا هات لما اجيلك وامشي نحن بحاجة لأن نرسل. من قبل ما تقول الكلمة. والله بحاول يا جماعة وما اطولش عليكم على قد ما اقدر، بنهي على طول. أولاً نحن نجتمع. شاحنة نقل. أنت تبني بناء طبعا رائعاً. ده انا طيار. أولاً يجب أن نبدأها. شاحنة نقل. اضغط على المضخة. يلا بينا. لقد فعلناها. اهم حاجة يا رب يعجبكم الفيديو، واللي يعجب الفيديو متنساش يشترك في القناة ويعمل لايك ببناء الطابق الأول. وكتاب التعليق لو التعليق مفتوح. لا والله لا حلو. ايه رايكم يا جماعة؟ تقريبا دي مدخنة. دعونا نغسل. شاحنة نقل. مرحبا اخت فرحة. نحن بحاجة إلى التجمع. الله ده انا بجمع الحاجة في طيارة. لا ايه ايه ايوه أنت تبني. جمعنا العربية اهي. حشوة. شاحنة. يا دي حشوة دي، يا دي الحشوة. اضغط على المضخة. حشوة بيفكروني بحشوة الفلافل. جاهز. لنقم ببناء الطابق الثاني. ماشي يلا عشان ده احنا كده طولنا على حبايبنا اللي بيتفرجوا. نحن بحاجة إلى رسمها وتنظيفها الآن. شاحنة نقل. لقد فعلناها. يا عم يلا ما رفعناها. دعونا نجتمع. ماشي ونش. يلا يا ونش توقف. خش على الحشوة. نحن بحاجة لملئها الآن. ونش. اضغط على المضخة.
من قبل ما اقول كلمة اضغط على المضخة دي بكون انا بقى شغال عليه. رائعة. سنقوم ببناء السطح. يلا نحن بحاجة إلى رسمها وتوضيحها. يعني يا بط. يلا اللي بعده ايه؟ مرحى. أولاً نحن نجتمع. شاحنة نقل. جاهز؟ طبعا مو ورانا حاجة غير ان احنا جاهزين. حشوة. شاحنة. هادي الحشو، حط الحشو. اضغط على المضخة. هذا كل شيء. لنقم بتركيب الأبواب والنوافذ. يلا بينا. يلا اللي بعده. نحن بحاجة إلى رسمها وتوضيحها الآن. شاحنة نقل. أنت تبني بناء رائعا. ماشي اللي بعده اللي بعده اللي بعده. أولا نحن نجتمع. على طول بنجتمع اهو. نقل. حافظ على العمل الجيد. جيد جيد يا عم جيد. حشوة. شاحنة ادي الحشو. اضغط على المضخة. مرحى. جدران مقاومة لعوامل الطقس. نحن بحاجة لأن نرسم شاحنة نقل. كان فاضل حتة ما اتعملتش اتشالت. ماشي لقد فعلناها. ماشي يلا يا قبلتش. أولاً نحن نجتمع. رافعة الدلاء. انت في رفاعة الدلاء ورفاعة البلاء. يلا لقد فعلناها. أولاً يجب أن نملأها. رافعة الدلاء. اضغط على المضخة. أنت تبني بناء رائعا. معلش يا جماعة اللعبة وقفت ورجعت شغلتها تاني. نحن بحاجة إلى غسلها وتنظيفها. رافعة الدلاء. يلا
معلش يا جماعة الفيديو بيطول لأن أنا يعني بنهي الباب ده كله بدل ما أعمله على كذا فيديو، بعمله على فيديو واحد، بحاول أنهيه يعني. ممكن أعمله على فيديوهين بس هيبقى شكلها باين. يجب أن نبدأها. شاحنة صغيرة. اضغط على المضغ. أنت تبدي بناء رائعا. قم بإعداد الحديقة. دعونا نغسل. يلا شاحنة صغيرة. يلا عشان كمان الناس بتتفرج علينا في سنة. نخش. يلا اللي بعده. لقد فعلناها. دعونا نجتمع. شاحنة نقل. لا تتوقف. خش يلا على الحشوة. نحن بحاجة لملئها الآن. شاحنة نقل. اضغط على المضغ. حافظ على العمل الجيد. ازرع النباتات والورود. حاضر. استنى العربية. حط النباتات. شفتوا يا جماعة؟ ايه رأيكم كده في البيت؟ اللي يعجبه البيت يا جماعة يقوم جاي هابط لنا لايك واشترك في القناة. أنت تبدي بناء رائعا. يلا. طيب. ده البيت اهو يا جماعة بعد ما اتشطب. اللي يعجبه البيت يشترك في القناة ويدينا ايه لايك للفيديو. وكده وصلنا لاخر الفيديو، رب يكون عجبكم. اهم حاجة يا جماعة يعني ما حدش ينسى يشترك في القناة ويعمل لايك. اشوفكم ان شاء الله فيديو جديد.